ستاج ومن بعد غنديرو ليكزامان 2018. المهم ليكزامان نورمال راه باش تصيفطو البروف راه هاد ليزيكزارسيس راه هما اللي حطات في اكزام 2016 راه هما نفس اللي عاودت في النظام. ناقصين شي دو زيكزارسيس اللي بدلات هزات من 2018 جوج ودارت اكزارسيس واحد جديد راه بحال نفس الحاجه، يعني راه كتعاود نفس لي زيكزارسيس بلابليكاسيون نيميريك. المهم نبداو باكزام 2016. المهم راه اول اكزارسيس كتحط البارتي ديال القواعد الاستيماتور. المهم الاستيماتور عندنا دو ميثود، عندنا يا اما استيماتور نبداو بميثود دو مومون ولا نبداو بالفريسونبلابل ميثود دو فريسونبلابل. غنخدمو اكزارسيس كل واحد فيهم باش المهم نعرفو لا ميثود ولا لا. المهم اول سؤال في هاد لابارتي هي نحسبو ليسبيرونس ديال اكس. المهم ليسبيرونس ديال اكس غنبداو ديالها الموين ديال الانفيني ديال اكس اف دو اكس. دونك هي لانتيغرال من 0 لثيتا ديال جوج على ثيتا فاكتور دو اكس دو موين اكس كاري سور تيتا. دونك هي 2 سور تيتا لانتيغرال من 0 لثيتا ديال اكس moins x carré sur θ de 2x. Il y a 2 sur θ, facteur de h. X carré sur 2, moins x à la puissance θ sur 3θ. 0 θ. المهم الكالكول غادي تخرج لينا اجي تعطينا نظرة هي θ sur 3. هي l'espérance. بالنسبه لا ميثود دي مومون بور ديتيرميني ان استيماتور. باش نلقاو ان استيماتور كنبداو اول حاجه بلي اش. المهم اش كنعرفوا بلي ايشانتيون عنده اكس بار اس كاري اف. اكس بار هي لا موين اس كاري ايكارتي و اف هي بروبورسيون. هادو راه ما كنبدلوهمش، يعني هي فاش كتعطيك في لينونسي كتعطيك ليا غير كلمه كتديك ايشانتيون دو موين تفهمها حتى هو اكس بار، يعني هادو راه ما كنبدلوهمش. بالنسبه للبوبولاسيون عندها نو عندها سيغما كاري عندها بي تاهي دايره لا موين لي كارتي ولا بروبورسيون. المهم على حساب هي في لينونسي اش غادي تعطيك كل حاجه عطاتنا راه زعما غادي نستعملوها في شي حاجه. بالنسبه للميثود دي مومون بور ديتيرميني ان استيماتور باش كنبداو عندنا اكس بار هي اش هي لا سوم دي اكس اي سور ان. هادي هي باش كنستيميو اش ليسبيرونس دو اكس، يعني اش غتكتب لها اكس بار كتساوي l'espérance de x. شحال خرجتنا في l'espérance de x؟ خرجتنا θ sur 3. ومن هاد اللي شحال ما خرج لك هنايا اش علاش كتقلب كنقلبوا على θ امبليك اش θ شحال عطاتنا 3 x بار. كتقول لها دونك تي ال هو 3 x بار. هذا هو ليستيماتور ديالو. هذه راه هي اسهل ميثود. دابا ميثود اخرى هي اللي فيها الحساب. المهم باش غنعاود كنبداو اكس بار هي ليسبيرونس دو اكس، كنحطوا ليكسبرسيون اللي خدات لنا في ليسبيرونس دو اكس، وفي هاد ليكسبرسيون كنقلبوا حنا على ثيتا. ثيتا هي 3 اكس بار. بغيت تخليها لها 3 اكس بار ولا تعوض اكس بار بلا صوم، يا اما تكتب لها هي تاع ال كتساوي 3 ولا صوم دي اكس اي سور ان. يا هادي يا هادي جوج بلاصات. اللي ما فهم شي حاجه يوقفني. المهم هذيك لا صوم ما نقدرش نعملوها. لا حيت هي ما عطيكش هي شنو هما لي زيكس اي. انت كتعرف بلي لا موين ديال واحد ليشونتيون هو لا صوم ديال لي زيكس تسمع على شحال. المهم دابا بالنسبه لهاد لا ميثود كتعطيك اول حاجه ديال ليسبيرونس ابري كنشدو تي ان ابري كتقول لك درس ليا لو بيي دو تي ان، يعني يقول لها واش بييزي ولا بييزي ولا نون بييزي. المهم باش كندرسو هاد لابارتي كنحسبو ليسبيرونس ديال تي ان. ليسبيرونس دو تي ان هي اش؟ هي ليسبيرونس ديال اش؟ ديال 3 اكس بار. اش كنعرفو على ليسبيرونس؟ بلي الي لينيير
Donc il y a l'espérance de 3x bar, il y a 3 fois l'espérance de x bar. المهم هادو راه خصنا نكونوا عارفين بلي l'espérance de x bar كتساوي l'espérance de x. إلا كنت ندير لا démonstration ديال هذا المهم باش l'espérance de x bar هي l'espérance ديال 1 sur n la somme des x. Donc il y a linéaire نخرج 1 sur n l'espérance ديال la somme des x. هي اش؟ هي 1 sur n la somme ديال l'espérance des x. وشنو هي la somme ديال l'espérance de x؟ هي n fois l'espérance de x. غتمشي لنا n مع n غتبقى لنا l'espérance de x. وبالنسبه لا variance de x bar هي 1 sur n la variance de x. هذه هي فهمتي بلا ديمونستراسيون يمكن لي نستعملها ديريكتومون. اون فوا خرجنا 3 x bar راه هي 3 l'espérance de x. واش ليسبيرونس ديال اكس اي هو ليسبيرونس ديال اكس؟ L'espérance ديال اكس اي لا. دابا la somme des espérances de x هي l'espérance de x. Il y a n fois l'espérance de x. المهم 3 l'espérance de x bar il y a 3 fois l'espérance de x. خرجنا في l'espérance de x خرجتنا θ sur 3. Donc 3 fois θ sur 3 هي θ. Une fois que خرج لك l'espérance de tn هو θ ولا لوندا ولا على حسب هي اش معاك. راه دونك هذا اللي سون ماشي بي حيت اون فوا كيكتبها كاين اللي كيكتب لها بي زعما سون بي. المهم هذا هي لا بارتي الاولى. كاين ما غاديش تخرج لك هذا ما غاديش تخرج لك تخرج لك شي حاجه تخرج لك 3 θ تخرج لك 2 θ المهم ما كتساويش θ خصها تخرج لك θ. بالنسبه لواحد السؤال ما عطاتوش هنايا المهم راه هو سؤال في لا ميم بارتي كتحطو كتقول لك درت ليا واش هاد تي ان لي كونفيرجون ولا ماشي كونفيرجون. خصنا نلقاو بلي لا فاريونس ديال هاد تي ان تون فير زيرو كون ان تون فير بلس لانفيني. المهم هنايا علاش ما عطاتهاش حيت ايه بلي فيها الكالكول شويه معقد وصافي. هي اما هي راه ديما كتعطي الا عطاتك الا كان تي ان ساهل راه كتعطيك تحسب واش كونفيرجون ولا ماشي كونفيرجون. المهم بالنسبه لهاد لابارتي اش قلنا كنحسبوا ليسبيرونس بالمومون كنجبدو تي ان كنفيريفيو واش سون بيي ولا بيي وكنفيريفيو لا كونفيرجونس ديالو باش لا فاريونس دو تي ان خصها تكون طون فير زيرو كون ان طون فير بلس لانفيني. سي بون هاد لابارتي. ندوز لابارتي الثانيه. بالنسبه لابارتي الثانيه راه حتى هي بالنسبه ديال ليزيستيماتور ولكن كنجبدوهم بميثود وحده اخرى. هي في ليكزام عطاتنا ليكزارسيس الاول هو هذا وهذا هو ليكزارسيس الثاني. بالنسبه للاسبيرونس دو اكس هي اش؟ هي انتيغرال من هو لانفيني بلس لانفيني ديال اكس اكس اف دو اكس. دونك l'intégrale moins plus l'infini de x f de x. حنا غنردو واحد تي عاد في الاخر نديو تي فيغ لانفيني.
جينا نكونتي vers l'infini. دابا هنا خرجت لنا بجدي دونك حنا غادي نجيو تي vers l'infini شحال غيخرج لنا هاد لو تيرم قالت لنا هي الفا تبقى موجود دونك هاد لو تيرم غيمشي لنا زيرو غيبقى لينا الفا موان زيرو sur H sur 2 moins alpha. مع 2 moins غيبقى لنا 1 moins alpha sur 2 moins alpha. إلا كنت كنزرب نقولوا هادي راه كنزرب. لا المهم اون فوا كنلقاو ليسبيرونس دو اكس غنكملوا في لا ميثود. دابا حنا كنقلبوا اصلا لو بوس ديالنا هنايا باش نلقاو ان استيماتور. هنا باش نلقاو استيماتور عطاتنا دو زيتاب هي ماشي هي راه هي نفس الحاجه غير في الاول بحال قسماتيك باش اللي غلط هنايا ما يمشيش ليه لا كيسيون. المهم ليكسبرسيون باش كنبداو باش كيتكتب هاد الاستيماتور كنبداو لها ال x1 xn en fonction de h en fonction de alpha هو b ديال f xi de i varie de 1 jusqu'à n وغادي نعوض عندنا هي b i de 1 jusqu'à n ديال alpha moins 1 sur xi à la puissance alpha. دابا هذا هو ليكسبرسيون دو ريسومبلون خصنا ندخلو عليها سواء دخلت عليها هنا الالات ولا هنايا حيت هاد لا كيسيون ديال لا سويت هادي. المهم هاد لا ميثود اشنو زعما كيفاش باش نعقلو عليها اشنو خصنا نديرو حيت الا جينا نتبعو داكشي اللي مكتوب في البوليكوم طويل بزاف وما كتبانش. المهم اول حاجه كنكتبو ال ديالي هي الاولى كنكتبو ال ابخي كنديرو ليها ندخلو عليها الالين. علاش؟ باش نحيدو هاد لو برودوي حيت الالين هي بوحدها اللي كتطلب لنا برودكسيون دونك غادي ندخلو على الالين غندخلو الين دو ال ابخي كنديريفي هاد الين دو ال بارابور لاش لهاد الفا اللي عندي انا. اون فوا كنديريفي كنعطي ايكال زيرو وكنجبد ديك الفا ديالي من هنايا. هاد الفا هو داك الاستيماتور ولكن انا هنايا خصني نتاكد واش استيماتور. باش كنجبدو واش استيماتور ولا لا كنديريفي غادي لي سكوند ديال الين دو ال بارابور الالفا كاري خصو تخرج ليا نيجاتيف. عاد تنرجع تنقول لها بلي ليستيماتور ديالي هو هاد الالفا نيت اللي لقيت. دونك غنديرو هادشي هنايا حنا اون فوا لقينا الان ديالنا غادي كتبدا الاستيماتور عاد كتبين واش الاستيماتور ولكن ما كتقولش ليها هذا هو التي حتى كتخرج غير الفا وكديري بلا ديري دو سكوند عاد تقول لها داك الفا راه هو التي. اما في هاد لا ميثود الاولانيه ما بحال غير كتلقى هي اللي كتقول لك واش بيي واش كونفيرجون. اما هنايا كتاكد بلي راه سي فري سي الاستيماتور. غندخل عليها الان دو ال ايكال هي لا سوم ديال الان الفا موان sur x i à la puissance alpha. هي اش هنايا هي n ln ديال الفا موان 1 moins la somme ديال ln de xi à la puissance alpha. يعني i غادي من 1 jusqu'à n. هي n ln ديال الفا موان 1 moins alpha la somme من i غادي من 1 jusqu'à n ديال ln de x. حتى هنا غادي نكملو غادي نديرو هنا اش قلنا غنحطو هاد ln دو ال اش غنديرو لها دابا غادي نديريفيوها بارابور الالفا ونحطو داكشي كيساوي زيرو باش نجبدو الفا ديالنا. اون فوا غنديريفي ln دو ال بارابور الالفا شحال غيخرج ليا؟ غيخرج ليا هنايا n sur alpha moins 1 moins la somme من i qui varie de 1 jusqu'à n ديال ln de x. après كنحطو هادشي هادي كنحطو هاد لو تيرم ايكال زيرو دونك امبليك اش شحال هي الفا؟ الفا غتكون عندي هي هنا لا سوم x i غادي de 1 jusqu'à n غتكون عندي هنا n غتكون عندي بلس. هذا هو الفا ولكن باش نتاكد بلي هذا هو الاستيماتور خصني نعاود نديري لا ديري بالسكوند. غتعطيني moins n sur alpha moins 1 au carré. هادي اللي نيجاتيف عاد تكتب لها دونك ليستيماتور تي ان هو هذا اللي لقينا هنا. سي بون. المهم بالنسبه لهاد لابارتي ديال
ديسيماتور ولا كنحسبوا ليسبيرونس وكنتبعوا لي زيتا. هي في هذا ليكزارسيس وقفات في هذا السؤال. المهم في لا ميم بارتي كتزيد واحد السؤال اخر كتقول لك عطيني نمسح هذيك لا بارتي الاولى صافي كلشي كتب. كتقول لك عطيني واحد لا كونتيتي دانفورماسيون دو فيشر اللي عنده الكور راه لا باج 24 مكتوبه في الفوق. هاد الكونتيتي دانفورماسيون دو فيشر كتكتبها هي اي ان تيتا كتكتب على شكل موان ليسبيرونس ديال لا ديريفي سكوند دو ال دو ال بارابور هنا مثلا هنا الفا كاري. دابا علاش هنا ما عطاتهاش حيت داك ليستيمات ديك لا ديريفي سكوند معقده شويه يعني الا تدخل على ليسبيرونس ما يمكنش تحسبها. هي انت كتعطى لك فاش كيكون عندك مثلا ديك الفا هي مثلا غير ان سور لا سوم ولا لا سوم دي ال دو اكس اي سور ان شي حاجه اللي باينه كتدخل عليها ليسبيرونس وتضرب في واحد لو موان هذا هو اي ان تيتا. علاش كتعطيك هاد تحسب هاد الكونتيتي حيت انت باغي تعرف لي واش هاد ليستيماتور واش افيكاس ولا ماشي افيكاس. حيت في لابارتي الاولى كنا درسنا لا كونفيرجونس ودرسنا واش سامبلي ولا لا. هنا في هاد لابارتي فاش كتهضر لك على لا ميثود دو فريسامبلابل كتبغي تجبد منها واش هاد دي ان واش افيكاس ولا ماشي افيكاس. باش ندرسو واش افيكاس ولا لا عند خصك لا فاريونس ديال دي ان الا لقيتيها كتساوي لك 1 سور هاد لا فالور راه هذا كيعطيك راه هاد دي ان اللي افيكاس. الا ما كانش الا ما خرجلكش كيتساوي ولا دي ان با افيكاس صافي. هادشي هو اللي كاين في هاد لابارتي ديال لي زعما لي ميثود باش نجبدو ان استيماتور. حتى انا زعما ما كاين حتى سؤال هذا باش ندرس لا كونفيرجونس. دابا هنا كتقول لك واش هاد ليستيماتور سامبلي ولا لا. اون فوا كتكملها كتقول لك واش الي كونفيرجون هاد ليستيماتور واش كونفيرجون ولا ماشي كونفيرجون. كتحسبي لي لا فاريونس اون فوا كدرسها كتبقى اون فونكسيون دو ان. فاش كديري ان طون فيغ بلس لانفيني الا خرج لك طون فيغ زيرو راه كونفيرجون ما خرجلكش راه كتقول لها راه اني با ديفيرجون. كدرسي ليسبيرونس دو تي اون فوا تخرج لك ديك تيتا ولا الفا ولا المهم ديك داك لا فاريابل اللي عطاتك هي انت في ليكزارسيس. مثلا هنا عطاتنا فونكسيون دو الفا في ليكزارسيس الاول عطاتنا تيتا دونك سي لي سامبلي. دابا غندوزو لواحد لابارتي المهم راه هو ليكزارسيس نيت. هذا ليكزارسيس راه هو اللي حطات نيت في ليكزام. ديك لا ميثود ديال الموان كاري المهم اللي ندير لكم لا باج 15. المهم هذا هو ليكزارسيس اللي طويل هو اللي ساهل. هو صراحه الا بدا في الحساب يمشي لك ليكزارسيس كامل اما هو راه زعما الكالكول فيه راه باين. عطاتك طابلو فيه اكس اي و ايكغيك. طابلو فيه هنا دي فالور اكس اي و ايكغيك. قالت لك عطاتنا بلي كاينه واحد الريلاسيون قالت لي هي اكس مع ايكغيك بلي ايكغيك كتكتب على شكل بي فوا ا على بيسونس اكس. والسؤال ديالنا هو حنا بغينا نحددو لا ريلاسيون اللي كتلي لينا لا ريلاسيون لينيير اللي كتجمع لينا هاد اكس مع هاد ايكغيك. دابا اون فوا كيكون عندي برودوي بيترددوا الصوم ولا شي حاجه كنفكروا ديريكتومون في الالين. يعني انايا باش نغدا اون ريلاسيون لينيير غندخل الالين على هاد ليكسبرسيون وهذا هو السؤال الاول اصلا اللي كنتبغى هاد ريلاسيون لينيير. اون فوا نبغي ريلاسيون لينيير يعني غندخل انا الالين على هذا عطاني الين دو ايكغيك كتساوي اكس الين دو ا بلس الين دو بي.
علاش هي اصلا بقات هاد لا ريلاسيون لينيير؟ حيت اصلا لا ميثود ديال موانتر كاري كتقول لك باللي هاد لا ميثود كتقول لك باللي y كتساوي واحد a فوا x بلس بوتي b، وهي هاد لا ميثود كتعطينا باش نجبدو a وباش نجبدو b. a كنجبدوه بواحد العلاقه ديال هي الكوفاريونس ديال x y على x au carré، و b كنجبدوه y moins a x مع y de bas هي 1 sur n la somme des y. المهم هذه هي العلاقه باش غادي نخدمو حنا هنايا. انا اون فوا خرجت ليا هذه، انا غادي نحاول نلقى علاقه اللي كتربط ليا هذه بهذه، يعني غندير شونجمون، غير الشونجمون باش نربطها هذه كتكتب على هذا الشكل، يعني غنحط واحد زد هو ln دو y ونحط ln دو a، هاد البوتيطه ديالي هو ln دو b، ln دو a ونحط بوتي b ديالي هو ln دو b، وغنلقى a و b. اون فوا غنلقى a و b و c، يعني انا كتبتها على هذا الشكل. اون فوا غنكتبها انا على هذا الشكل هذا راه صافي راني لقيت a و b ديالي. اون فوا غندخل ليكسبونونسيال، حيت اصلا السؤال الاول ديالها، السؤال الاول هو لا ريلاسيون، السؤال الثاني هو كالكولي سيت ميثود، كالكولي سيت دروات en utilisant la méthode des moindres carrés. يعني بغات دير هذا لو شونجمون هذا ونلقى هاد بوتي a و بوتي b ياك باش غنجبدوهم بهاد العلاقه. يعني غادي المهم غير كالكول انا ندير الخط. نبداو ببوتيطه اللي هي ln دو هي الكوفاريونس، هي الكوفاريونس ديال x y sur les cartes de x au carré. شنو هي الكوفاريونس دو x y؟ هي باش نكتبو الكوفاريونس دو x y هي هذه هي القاعده. نطبقوا هذه في الكا ديالي. المهم هو كيفاش غادي نخدموا هذا الشيء، هي لو برينسيپ هو اكس خصو يبقى نفسه، وهذا الطابلو هذا ديال لي زيكريك اي الا ما رديتيش على شكل الطابلو ديال ال دو اي راه غيمشي لك الكالكول كله غلط. يعني هذا الطابلو غنكتب اكس اي و اي وغنزيد واحد لاكاس تحت منه فيها ال دو اي. هاد ال دو اي غنكتبها هنا وغادي نضرب على هذه ما باقيش غادي نخدم بها كاع، غنبقى خدامه غير اكس اي و ال دو اي. فهمتوا علاش هذا حيت دابا هذيك العلاقه اللي عطاتك ليا عطاتك دخلتي ليها الان ما بقاش الاكس هي الاي ال دو اي كتساوي اكس ال دو ا بلس ال دو بي. يعني هاد الطابلو دي فالور اللي عندك انت الا بغيتي تلقى هاد لا فالور وهاد لا فالور كتخدم بهذيك العلاقه، وديك العلاقه انت اصلا ما كاينش عندك اي تما عندك ال دو اي. دونك هاد الطابلو غتخدم بلي فالور ديال ال دو اي. هنايا غادي نخدمو دابا الكوفاريونس هنايا عندي، يعني هنا غنخدم الكوفاريونس ديال اكس ال دو اي اللي هي زد. دونك هي لا سوم دي اكس اي مع ال دو اي سور ان موان اكس دو بار و زد دو بار. هاد زد راه هي ال دو اي عندي. عندنا الكوفاريونس غادي نمشيو تماك ا ايكالا الين دو ا كيساوي الكوفاريونس ديال اكس الين دو اكس الين دو زد فين بلاص y زائد لا الاولى اكس ايكالا تماك اكس زد زد هي هذه اون فوا غنحسب اش غادي ندير. حنا داك الطابلو عندي ديال لي زيكس اي غادي ال دو اي غندير لا سوم ديال لو برودوي ديالهم ونقسمو على ان. عندي قالت لك عطاتنا 12 شهر دونك 12 موا،
يعني غنقسم على 12 ونقسم منه x دو بار و هذا z دو بار x دو بار قلنا باش غنجبدوها غنجبدو x دو بار 1 sur n la somme de x و z دو بار غنجبدو 1 sur n la somme ديال ln de y. Une fois بالكالكول غنجبد x دو بار و z دو بار بالحساب غيخرج ليا في الكوفاريونس باقي لنا لي غرافيك دو x au carré غيعطيني h la variance de x. شنو هي la variance de x? La variance de x هي la somme ديال les xi au carré sur n moins x دو بار au carré. المهم باش نقول لكم ماشي ما تحسبوش هاد الكوفاريونس دقه وحده، تحسبوا زعما x دو بار بوحده z دو بار بوحده، يعني كل حاجه تحسب بوحده، عاد في الاخر تحسب الكوفاريونس حيت بارفو كتحتاج لشي حوايج خرجتيهم ديجا في لي كيسيون اللي قبل بحال هنايا x دو بار وانت ديجا استعملتيها. دونك غنحسبوا لا فاريونس دو x و غتعطينا لا فالور عطينا 11.6 وغتعطينا الكوفاريونس دو x z خلينا هي 4.7. بالنسبه دابا هنايا جبنا لا هنايا انا ابخي غنلوح لكم لي نونس او بغيتو تعاودوا نلوح حتى الكوليجي ديالي الى خرجنا الين دو ا. المهم هذا راه بالضبط اللي عطاتو في ليكزام لي فالور غنقصو هادشي هي باش نصيفط لنا ليكزام. بالنسبه باش نلقاو بيتي بي راه هو الي دو بي. باش غنشد على هاد بيتي بي القاعده كتقول لي هي y دو بار موان ا x دو بار، دونك هي z دو بار موان بيتي ا اللي هي هاد ال دو ا اللي ديجا بقيت مضروبه ليا في x دو بار. غادي ندير غير الكالكول ديالي، عندي z دو بار حسبتها ا لقيتها x دو بار ديجا حسبتها، يعني غتعطيني هي 3.090. Une fois حسبت ا و بي دونك اشنو هي ليكواسيون ديالي يعني y ln de y كتكتب لي على شكل بوتي ا فوا x دونك هي 0.3 فوا x بلس بوتي بي اللي هي 3.0. هذه هي لا كيسيون تاعي وهذه هي اللي طويله. بالنسبه لا كيسيون الثالثه قالت لي calculer a et b et déduire l'équation qui est y et x. اشنو هي دابا الا بغيت نلقى الكالكول ديال ا و بي؟ الا بغيت نجبد ا هي اش؟ هي اكسبونونسيال بوتيت، ولا بغيت نجبد بي هي اكسبونونسيال بوتيت. انا ديجا حسبت بوتيت ا وحسبت بوتيت بي، يعني غادي نلقى لا فالور هنا عطاتني 1 لا اكسبونونسيال ال هي هذه هذه يلا لا بارتي الاولى ديال الجبر. قالت لك بقى ا و بي عاد اون ديدوير لا ريلاسيون كي لي ا اي بي هي اش عطاتنا في الاولى؟ عطاتنا y كتساوي بي فوا ا لا بيسونس اكس. دونك اش غنمشيو نعوضو y غنخليوها نفسها غنحط هاد لا فالور و بي غنحط فيها هاد لا فالور على بيسونس اكس صافي. هذا هو لا ريبونس ديال الجبر. دونك y غتكتب لي على شكل ا هي 1.45 مضروبه في بي هي 22.19 على بيسونس اكس. صافي. لا كيسيون الرابعه دابا قالت لينا دوني une prévision du chiffre d'affaires du mois de mars de l'année suivante. دابا هي هنايا عطاتنا 12 mois. فاش كتقول لك مارس دو لاني سويفون يعني اشنو شحال دابا 12 غيكون هو بالنسبه لجونفيي دو لاني سويفون غيكون عندك 13 فيفريي غيكون 14 بغات هي مارس دونك 15
دونك اش غنمشيو نديرو هي في هذا لو كا غنعوضو اكس ب 15 وغادي نحسب غيخرج ليا ايكغيك. هذاك هي ليستيماسيون دو شيفر دافير. في ليكزام ما عطاتناش مارس، عطاتنا افريل، يعني اش غادي نردو غنعوضو ب 16. هذا هو الفرق اللي دارت فيه التمرين، حيدات افريل وردات فيه مارس، حيدات مارس وردات افريل. دونك دون سو كا شيفر دافير دابا المهم هاد لابارتي غندوزو دابا دوك لي زانترفال دو كونفيونس ومن بعد منا غنديرو لي تيست. حيت دوك لي زانترفال دو كونفيونس غندير لكم شويه ماركي كاع المهم داكشي اللي كاين في الكور كامل. بالنسبه لهاد لابارتي ديال لي زانترفال دو كونفيونس كان هاد لي زانترفال دو كونفيونس يا اما بور يا اما لا موين يا اما لا فاريونس يا اما بالنسبه لا بروبورسيون. غنعطي لي كا بثلاثه هي هادشي راه كاين في الكود ولكن هادشي مشتت. اللهم تحط شويه ما قدامك راه كتبوا كاع في هاد الكتبه انايا في لاباج الاخرانيه راه فيه زعما كامل. المهم بالنسبه فاش هي ناخذ البال في هاد لابارتي الا ما كنتيش عارف اش من انترفال دو كونفيونس ديالاش هي تقرا السؤال ديال لا كيسيون ديال السؤال ديال التمرين داك التيتر ديال التمرين السؤال ديال المهم داك لابارتي راه غادي كيكتب لك هي واش بروبورسيون ولا موين ولا فاريونس. المهم اون فوا غتكتب لك موين عندك دو هادو غير زيدوهم في الكود. هذه عندنا يا اما سيغما كاري كون يا اما سيغما كاري ني ان كون. بالنسبه لسيغما كاري كون الانترفال دو كونفيونس هو عندك هو اكس بار بلوس او موان زد الفا راسين ديال سيغما كاري سور ان. وهاد زد الفا هو اش هو الكونتين ديال لا نورمال دو بارامتر 0 عندنا 1 هو الفا سور. بالنسبه لهذا الانترفال دو كونفيونس هو اكس بار بلوس او موان دي الفا راسين ديال اس كاري سور ان موان. وهذا كنحددو الكونتين ديال لا ستودنت ان موان 1 هو الفا سور. هذا الدرس ديال 30 هذا باش نحكي على الشركه اكبر من 30 كنديرو كونتين ديال لا نورمال ديال بارامتر 0 1 هذا بالنسبه لعشان ليسبيرونس. بالنسبه لا فاريونس عندها واحد اللي هو اش هو ان. بالنسبه لا فاريونس الانترفال هو اش هو ان اس كاري سور V alpha ou N S carré sur E alpha. هذا المهم في ليكزام هذا باغي نخدم واحد دي زيكزارسيس 2016 ليكزارسيس اللي زدت هذا راه كاين في 2018. المهم دابا نشوفوهم كاملين. هذا هو الكونتين ديال الشيء.
غنبداو ليكزارسيس. الفاريونس فيه كواحد ما فيش كاين واحد الكا ولكن عمرها ما حطاتو ولكن ما كاينش حتى دارتو في واحد ليكزام ولكن بعيد يعني ما يمكنش دابا وتا لا بروبورسيون فارقه واحد 2%. L'intervalle de complexe c'est un mot F. Maman de l'exercice ici. بالنسبة l'exercice 3, résistance à l'équipement. Supposons que la résistance X d'un certain type d'équipement électronique est distribuée suivant une normale d'écart type sigma يساوي 1,2. قال لك déterminer شي حاجه حيت هادشي راه مكتوب غير بيدو لينونسي ماشي مكتوب شي واحد يخرجو مكتوب déterminer شي واحد la taille de l'échantillon la largeur d'un intervalle de confiance pour l'espérance avec un seuil de confiance. المهم هي قالت لنا ديجا بلي راه intervalle de confiance pour l'espérance يعني هي حطتنا هنايا هي دابا اشنو خصها تحدد لنا seuil de confiance ولا l'erreur. اشنو هو seuil de confiance؟ دابا فاش كتقول لك seuil de confiance هو 95 يعني 1 موان الفا هي 0.95. فاش كتقول لك erreur de 0,005 دونك راه الفا هي 0,05. المهم تردوا بالي اشنو كتبت seuil de confiance هذا راه كيعطيك هذه erreur راه كتعطيك هذه ولا كتقول لك au seuil de 0,01 راه كتعطيك ان راه الفا هي 0,0. المهم هادو هما لي اكسبرسيون اللي كتقول هنا كتقول لك ديتيرميني ان انترفال دو كونفيونس ديال شي حاجه يا اما نقول لك اسبيرونس يا اما فاريونس يا اما بروبورسيون. كتقول لك avec un seuil يا اما un seuil de confiance avec erreur ولا avec un seuil de كتحدد لك السeuil. المهم هادو هما لي trois اللي كتقول. ديما كتبونس بلا راسها ما تقدرش صراحه ما كنفهمش 0.05 لحد الان هذوك لي فالور حيت هي نقول لك راه كتعاود هاد الفا راه يا اما 0.01 يا اما 0.05 عمرها ما عطات 3 ولا 2 ولا كتعاود لي ميم فالور. المهم هنايا بغينا نحددو الانترفال حنا في هاد دوكا يعني كي داير سيغما ديالنا كون دونك الانترفال دو كونفيونس ديريكتومون نكتبو لها الانترفال هو اش ici هو اش هو x bar plus ou moins z alpha racine de sigma carré sur دابا هنايا ما بغاتش منك الانترفال دو كونفيونس بغات لا لارجور. علاش؟ حيت هنا ما عطاتنا حتى انفورماسيون على لا موين ديال ليشونتيون. هي بغات لك لا لارجور اون فوا كتقول لك لا لارجور ديال هاد الانترفال هي اش هي 2 z alpha racine ديال سيغما كاري sur ياك هي هاد ان راه انكون حيت اصلا السؤال اللي من بعد غتقول لك انت حدد ليا باش تكون عندي هاد لا لارجور هكا دايره عطيني واحد لا فالور ديال ان دونك هاد ان انكون سيغما هي هادي كيبقى ليا هاد زد الفا. هاد زد الفا هو اللي كنحددو بلي طابلو. هاد زد الفا اش قلنا هو الكونتيب ديال لا نورمال غنحسبو اش لو بلوز امبورطون غنحسبو 1 موان الفا سور 2 غنحسبو 1 موان الفا سور 2 وغنجبدو لي طابلو ديال صفر فاصلة 9 7 5. بالنسبة لي طابلو كاين عندك واحد لاطابل ما خصكش تقرا في لاطابل ديال لا لوا نورمال تقرا في لاطابل ديال الكونتيل ديال لا لوا نورمال هو هذا اللي فيه لي فالور حيت هادشي اللي بالصفر كيتقرا مع الصفر والخضر كيتقرا مع الخضر ما يمكنش تقرا هذا مع هذا.
المهم لا فالور اللي كنقلبوا عليها هي 0.975 كنقلبوا عليها في هذا الطابلو ديالنا 0.997 هو واحد ها هو 0.97 مع 0.05 عطاتني اشناهي عطاتني باللي زد الفا هو 1.96 راه كتعاود 1.96 تقريبا في كاع الثمانية حيت كتعطيك ديما هاد كتعطيك سي دو كونفيونس 95 وكتعطيك سميتو هو اون فوا غتعطيك هاد لو سي عرف بلي زد الفا هو 1.96 بلا ما تبقى تقلب عليه بزاف زد الفا هي 1.96 دونك اون فوا غادي نلقاو غادي نكتبو هادشي علاش كالآن دونك هادشي غيعطيني بلي ال كتكتبي علاش 3.92 غاسين ديالاش واش باين كلشي عارف يقرا في هاد الطابلو ياك نعم دابا حنايا هاد زد الفا هي اللي معارفين غنشدوها باش زد الفا هي الكونتيل ديال لا لوا نورمال دو بارامتر 0 كتمشي للطابلو ديال الكونتيل دو لا لوا نورمال ياك هاد لاباغ اللي بالصفر كتقرا معاه زد الصفر وهاد لاباغ اللي بالخضر غنقراوها معاه هاد علاش دابا عندنا 0 فاصله حسبنا 1 موان الفا سور 2 خرجتنا 0.965 غنقلب على 0.97 هنايا وغنقلب على 0.005 هنا وغندير الانترسيكسيون ديالهم ويخرج لي 1.96 هذا هو زد الفا ديالي صافي الكمالة قالت لك هي quelle doit être la taille de l'échantillon pour que l'intervalle de confiance de 95% et une largeur ne dépasse pas 0,05 يعني بغات هاد ال يكون inférieur ل 0,05 ومن هذيك ليكواسيون نجبدو منها ان علاش هي كتقلب المهم هاد ال راه حتى في ليكزام راه خرجت كبيره بزاف راه كتخرج اون فالور كبيره ماشي حيت كاين اللي خرجت كبيره وبقى كيعاود يكالكول واش غادا صافي كتخرج اون فالور كبيره هما دابا ليكزارسيس تاعي ليكزارسيس تاعي لي تيست واقيلا ندوزو غنخلي هذاك لو شيما وغندوز لي تيست عاد حيت في 2018 دايره تمرين على هذا ودايره تمرين على هذا في ليكزام راه عطاتنا تمرين هذا وهذا وهذا ثلاثه هذا فيه كيسيون وهذا فيه واقيلا شي جوج وهذا فيه كيسيون كنقول لك ديريكتومون في الدايره تاع الفارميه غندوز لي تيست دابا اللي ما فهمش الصوت واش مفهوم هادشي اللي بالنسبه لي تيست راه نفس الحاجه كيكون عندنا تيست عندنا بداخلتنا عندنا واحد النوع واحد ديال لي تيست هما لي تيست دو كونفورميتي بالنسبه لي تيست دو كونفورميتي كاين تيست يا اما على لا موين يا اما على لا فاريونس يا اما على لا بروبورسيون تاعي يعني باش غنبداو غندير لكم لو شيما اللي كنتبعوا في لي تيست عاد من بعد كل تيست راه كاين ابارتيغ دو لاباج 32 في الكور راه كاين كل تيست وغنعرفوا كيفاش نخدموا المهم باش نحطكم في الساق راه ديما اون موين اسبيرونس كيكون فيها دو بالنسبه سيغما كاري كونو و سيغما انكونو بالنسبه لي كاترين تيكون غير كوانين لي زيتاب اللي كنتبعوا باش نديرو ان تيست بلا ما تكتبها لك هي راه بارفوا كتكتبها في لي نونسي مره ما كتكتبهاش اول حاجه هي كتحطو دي زيبوتيز هاد لي زيبوتيز كتكون عندي واحد اش 0 وواحد
ام كتساوي ام زيرو كنقصد بها لا موين، يا اما سيغما كتساوي ليا سيغما زيرو كنقصد بها لا فاريونس، يا اما بي كتساوي ليا بي زيرو كنقصد بها لا بروبورسيون. هادو هما لي زيبوتيز اللي عندي في اش زيرو. بالنسبه ل اش ان هي الحاجه اللي ما باغاهاش توقع، هي الحاجه لو بير اللي تقدر توقع لي، بحال اون فوا كنشري اون ماشين ولا شي حاجه كيقول لي بلي راه كتخدم بوندون 5 ans ياك ليديال ديالي هي تكون كتساوي 5، ولكن اللي ما خصوش يوقع ليا هو تخدم ليا قل من 5 ans. دونك هذه هي اش ان الحاجه اللي ما بغيتهاش توقع. بالنسبه لهاد ليبوتيز بالنسبه لهاد اش ان ماشي حيت عندنا دو تيست، يا اما بيلاتيرال يا اما يونيلاتيرال. لا بالنسبه لليونيلاتيرال هي فاش كنقولوا واش كبر ولا صغر. هاد كبر ولا صغر الا جيتي تقرا داكشي اللي كتبقى كتكتب ما غاديش تعرف كيفاش تحدد واش كنحسب واحد لا فاريابل دو ديسيزيون. هاد لا فاريابل دو ديسيزيون راه هي كتباها مكتوبه في كاع اي تيست، مكتوبه فاريابل دو ديسيزيون كتعطيك لا فالور ديالها هي اللي كتحددها لي. لا فاريابل دو ديسيزيون من بعد منها كنحط لانترفال. اشنو هي هاد لا فاريابل دو ديسيزيون؟ دابا انا فاش كنحدد لانترفال ديالي لا لانترفال ديال لاكسبتاسيون ولا لو روجي، الا كانت هاد لا فاريابل دو ديسيزيون اللي كنفيريفي واش كاينه في داك لانترفال، الا كانت فيه راه لي زيبوتيز اللي حطيت راه صحاح، الا ما كانتش فيه بلي راه ليبوتيز اش زيرو راه خاطئه بلي اش ان هي اللي صحيح. يعني انا كنريزوني بهاد لا فاريابل دو ديسيزيون اللي واش كتنتمي ليا لهاد لانترفال. نعم دابا كنحط لي زيبوتيز ديالي ياك كنسوبوزي كو اش زيرو اي ليفل، سينون هادشي كله اللي غادي ماشي صحيح. اون فوا كنحسب واحد لا فاريابل دو ديسيزيون غنوريكم كل وحده كيفاش كتحسب، راه كتبان ليا ديجا في الكور. اون فوا كنحسب لا فاريابل دو ديسيزيون كنحسب لانترفال. هاد لانترفال عندي دو كا، يا اما كتكون منك انترفال d'acceptation يا اما انترفال دو روجي. هاد لي زانترفال الى دابا هاد لانترفال داكسبتاسيون اون فوا غنلقى هاد لا فاريابل دو ديسيزيون كتنتمي لهاد حيت هي سي اون فالور غنلقاها في وسط هاد لانترفال. يعني انا اش زيرو الي فري و اش ان جو لا روجيت ياك. اون فوا غنلقاها اون فوا خدامه انا في لي زانترفال دو روجي ولقيت بلي هاد لا فاريابل دو ديسيزيون كتنتمي ليا لانترفال دو روجي، يعني العكس داكشي اللي عرفت لك العكس. اون فوا كنلقى لانترفال كنديرها كونكلوزيون. هي راه في ليكزومبل ما قسمتهاش، عطاتك سؤال واحد قالت لك واش هذيك غتخدم ولا ما غتخدمش. المهم هي كتعطيك بحال لا كونكلوزيون ديالك واش اش زيرو فغي، هي هادشي انت اللي كتكونكلو ابخي كاع هاد لي زيتاب هادو. المهم حنا في لو كا ديالنا غنخدمو ليكزارسيس وغنتبعو هاد لي زيتاب هادو.